عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم معنا. كان من المفترض اليوم أن نعيد تسجيل الحلقات التي تلفت من 621 إلى 650، ولكن جد اليوم حادث مؤسف. اليوم هو الجمعة 15 مارس 2019. مذبحة حدثت في مسجدين في نيوزيلندا. متعصب قتل في مسجدين حوالي 50 شخصا وجرح كثيرين، من بينهم نساء وأطفال، وطارد بعض الفارين ليقتلهم. هذا الحادث خطير جدا في نظرنا، ويستحق أن نفرد له 3 حلقات خاصة باسم المركز العالمي للقرآن الكريم. ليس لمجرد الشجب والاستنكار، فقد مللنا من الشجب والاستنكار، ولكن نحاول أن نحلل ما حدث في إطار دعوتنا إلى الإصلاح. نحن في دعوتنا إلى الإصلاح نظهر الإسلام الحقيقي من القرآن الكريم، القائم على الحرية والعدل والسلام والتسامح، الإحسان وحقوق الإنسان والرحمة وحق الحياة. نحن بهذا نقف مع المستضعفين في الأرض، بغض النظر عن الزمان والمكان، بغض النظر عن الدين وعن المذهب وعن الملة وعن الجنس وعن العنصر. نحن مع المستضعفين في الأرض، ليس فقط لأننا نحن مع قيم الإسلام العليا من الحرية والعدل والإحسان والتسامح والرحمة، ولكن أيضا لأن المستضعفين في الأرض هم الضحايا دائما، الضحايا التي يقع عليهم ظلم الجرائم التي يرتكبها المستكبرون في الأرض. المستكبرون في الأرض سواء كانوا في السلطة أو كانوا ساعين إلى السلطة، والمستكبرون في الأرض سواء كانوا في الغرب أو كانوا في الشرق أو في الشرق الأوسط. نحن ضد المستكبرين ومع المستضعفين، ومن أجل هذا نتوقف في حلقات خاصة باسم مركز عالمي للقرآن الكريم حول هذه المأساة، مأساة مذبحة مسجدي نيوزيلندا، في 3 حلقات. هذه الحلقة الأولى سنتخصص في الحديث عن الجذور وراء هذا الحادث، الجذور التاريخية، ونبدأ بتقرير حقيقة هامة جدا، أنه بغض النظر عن رقم الضحايا، فإن الخطورة في هذا الحادث ليس في رقم الضحايا، ولكن في نوعيته. هناك مثلا حروب، يعني الحرب العالمية الثانية قتل فيها عشرات الملايين. أمريكا ضربت اليابان وقتلت في هيروشيما وناجازاكي من 140 في هيروشيما و80 ألف في ناجازاكي. لم يتكرر هذا لأنه لم تكن هناك دوافع دينية في الموضوع، كانت مجرد حروب حول السيطرة، حروب علمانية. وحتى بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية أقيمت الأمم المتحدة ومؤسساتها لكي يعني تدعم السلام ولكي تدعم الرخاء والأخوة بين الشعوب. لو كانت الحرب العالمية الأولى أو الثانية حربا دينية لاستمرت باستمرار الدين الذي يدعو إليها، بل لكن على العكس، يعني العلاقات توثقت
بين أمريكا وألمانيا وأمريكا واليابان، وهناك جاليات يابانية تعيش في أمريكا محترمة لا تتعرض لما يتعرض له المسلمون. وبرغم الحرب بين أمريكا وفيتنام هناك جالية فيتنامية تعيش في أمريكا لا تتعرض لما يتعرض له المسلمون. وهناك أيضا يعني جاليات صينية، وهناك جاليات روسية لم تتأثر بالحروب أو بالحرب التي كانت بين الاتحاد السوفيتي وأمريكا. طبعا قد تكون هناك بعض الحاجات يعني الاضطهادات الوقتية الموسمية اللي تعبر عن يعني ضيق القائمين في الأرض بمن يأتي إليهم مهاجرا، لكن هي لا تستمر، وبطبيعتها هي تعبر عن قلق اجتماعي إلى آخره وظروف اجتماعية إلى آخره. لكن الذي يحدث للمسلمين هو شيء مختلف، هو اضطهاد لهم بسبب دينهم، وهو اضطهاد سببه جذور تاريخية لابد من التعرض إليها، ونحن نفسر هذا الحادث في معرض شرح مكمن الخطورة فيه. أولا يعني نريد التأكيد على أن الحروب الدينية تستمر طالما ظل الدين الأرضي المسبب لها سائدا ومسيطرا. ومن أجل هذا فإن الحروب الدينية بين الشيعة والسنة، والتي بدأت من معركة صفين ومذبحة الحسين في كربلاء، لا تزال مستمرة حتى الآن. يعني لا يزال حتى الآن الصراع السني الشيعي مستمرا، والمساجد فيه تتعرض للتدمير إلى آخره. البداية قبل الصراع السني الشيعي هي ما فعله الخلفاء الفاسقون. الخلفاء الفاسقون من أبو بكر وعمر وعثمان بدأوا بالهجوم على الروم في بيزنطة، أو يعني الدولة الرومية كانت تسيطر على آسيا الصغرى وأجزاء من أوروبا، بالإضافة إلى الشام ومصر وشمال أفريقيا. نلاحظ أن الخلفاء الفاسقين أبا بكر وعمر ومن بعدهما من الخلفاء الأمويين فيما فعلوه من بدء الاعتداء على الروم كانوا يخالفون ما جاء في القرآن الكريم في أوائل سورة الروم: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض ومن بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. يعني هنا الله سبحانه وتعالى يخبر مقدما بأن الروم سينتصرون بعد أن هزمهم الفرس، وعندها سيفرح المؤمنون، وفرح المؤمنون. لكن الذين يعني مرضوا على النفاق والذين فيما بعد أصبحوا خلفاء ينتمون إلى قريش بدأوا بالهجوم على الروم. لماذا؟ لأن الروم يتحكمون في الشام، ومن الشام كانت يعني لابد أن تمر يعني قوافل قريش تحمل بضائع الهند من اليمن إلى الشام، وتأتي ببضائع أوروبا من الشام إلى اليمن لتباع في الهند. فقالوا أنه لابد أن نتحكم نحن في هذا الطريق. فمن هنا بدأت ما يسمى بالفتوحات في أراضي الشام، وفي نفس الوقت بدأت أيضا في أراضي العراق للوصول إلى الهند، وحتى كانت البصرة كان اسمها ميناء الهند.
إذن هو غرض تجاري بحت، غرض استعماري، غزو يبتغي الدنيا ويرفع اسم الإسلام. ومن هنا ارتبط الإسلام لدى الأمم المفتوحة ولدى الغرب بالهجوم والإرهاب والغزو والفتح إلى آخره. والخلفاء الأمويون توسعوا في غزوهم لأوروبا، وصلوا إلى مشارف القسطنطينية أكثر من مرة، ووصلوا في توسعاتهم إلى إسبانيا وحتى يعني إلى جنوب فرنسا، لولا أن يعني شارل مارتل أو شارل المطرقة الفرنسي في معركة توربياتيه، أو ما يسميه العرب بمعركة الأشراف، قتل عبد الرحمن الغافقي الذي كان يقود الجيش العربي في ذلك الوقت، بلاط الأشراف. وكان السبب أن العرب ركزوا اهتمامهم على سبي النساء الجميلات فهزموا. ومن هنا بقى توقف الغزو العربي عند حدود فرنسا، ثم بعد ذلك كما نعلم بدأت حركات الاسترداد في داخل اسبانيا إلى أن سقطت قرطبة. وجماعة الإسبان لما قاموا بتطهير اسبانيا من المسلمين ومن اليهود، بدأوا في الزحف جنوبا في موانئ البحر المتوسط في شمال أفريقيا، وبدأوا في إرسال البعوث أو الكشوف الجغرافية من كولومبس إلى آخره، وبدأت بهم حركة الكشوف الجغرافية. احنا لنا كتاب اسمه مسلسل الدماء في تاريخ الخلفاء، نشرنا الجزء الأول منه وتتبعنا فيه بقى كيف أن الخلفاء بدءا من الأمويين بالذات واصلوا الحروب الخارجية ضد الخارج، ووصلوا الحروب الداخلية ضد من يقاومهم من الشيعة ومن الخوارج إلى آخره. وترتب على حروبهم الخارجية ما يسمى بعقيدة تقسيم العالم إلى معسكرين: معسكر الإيمان والسلام اللي هو المعسكر بتاعهم الخلفاء والمعسكر الآخر اللي هو معسكر الكفر والحرب. وكان يطلق على أي واحد من هذا المعسكر يسموه حربي. وبالتالي فإن غير المسلم المقيم في داخل معسكر الإسلام كان يضطهد بسبب دينه. هذه في هذا الجزء توقفنا عند الخليفة المعتصم. بعد ذلك سنواصل ونتعرض بقى في الجزء الثاني لحركة الاسترداد. الجماعة وصلوا في فتوحاتهم إلى جنوب فرنسا وإلى مشارف القسطنطينية. بعد كده ابتدت القسطنطينية أو الدولة البيزنطية هي التي تغزو، ووصلت في غزوها إلى حلب وإلى مدن الشام. وبعد لما خمدت حركات البيزنطيين الروم، جاءت الحروب الصليبية بقى بحملة الشعوب بقيادة الراهب فلان نسيت اسمه مش مهم، وبعدين بعد كده حملة الملوك والأمراء، ومن بعد كده بقى تأسست دول للصليبيين، إمارات للصليبيين ومملكة بيت المقدس، وبدأ الصراع بين المسلمين بين قوسين وبين الصليبيين. هنا بقى حركة الاسترداد وصلت إلى إقامة دول داخل ما كان تابعا للخلافة العباسية. وطبعا عارفين بقى حروب صلاح الدين الأيوبي إلى آخره. أكثر من هذا، إن الجماعة اللي هم الأسبان والبرتغاليين بدأوا في الكشوف واحتلوا أماكن هامة جدا في سواحل أفريقيا، ووصلوا إلى سواحل آسيا الجنوبية، وابتدوا يتوسعون وكانوا يهدفون إلى الوصول إلى البحر الأحمر وتدمير مكة والمدينة إلى آخره، طبعا عشان خاطر قطع
التجارة الشرقية والوصول للهند إلى آخره. ثم بعد ذلك يعني قامت الدولة المملوكية واستطاعت أن تجهز على الوجود الصليبي في اقتحام عكا، آخر معقل لهم في عهد السلطان خليل بن قلاوون. وهذا لم ينهي الهجمات الصليبية على مصر وعلى الشام في الدولة المملوكية بحرا. ثم بعد أن خمدت قوة المماليك ظهر العثمانيون قوة جديدة في آسيا الصغرى، واستطاع السلطان محمد الفاتح أن يغزو القسطنطينية وأن يحولها إلى إسلامبول أو اسطنبول أو الأستانة وأن يتوسع في أوروبا، وأن يضم إليه شرق أوروبا والبلقان، وأن يضم إليه اليونان، وتوقف عند حدود فيينا. فأصبح الترك أو الأتراك ممثلين للإسلام في ذلك الوقت، وتجددت كراهية الإسلام. وبعد ذلك طبعا الدولة العثمانية ضعفت وأصبح اسمها الرجل المريض، وتآلب عليها يعني أوروبا، أمريكا، قصدي إنجلترا وفرنسا وروسيا، و يعني قلموا أظفارها واستعمروا. طبعا في حركة الاستعمار استعمروا مصر واستعمروا تونس واستعمروا المغرب، يعني إنجلترا وفرنسا، وإيطاليا استعمرت ليبيا ثم قامت الحرب العالمية الأولى، وأعيد يعني تشكيل المنطقة في اتفاق ساكس بيكو، ونشأت دولة العراق ودولة سوريا ودولة لبنان ودولة الأردن أو إمارة شرق الأردن، وبعدين بعد كده فيما بعد في فلسطين قامت دولة إسرائيل. المهم في حركة الاستعمار هذه، والتي بدأت بالحملة الفرنسية على مصر، قامت بقى نوع من أنواع يعني اليقظة عن طريقين: يقظة بالرجوع إلى أوروبا أن تأخذ منها سبل التقدم، وده اللي عمله الوالي محمد علي في مصر. الوالي محمد علي أحب أنه هو يعني يعيد قوة الدولة العثمانية من مصر، وأنشأ جيش وأنشأ أسطول، ولكن تألبت عليه دول أوروبا ودمروا أسطوله وجعلوه يقتنع بمصر. لكن على هامش ما فعله محمد علي وحفيده إسماعيل ابن إبراهيم ابن محمد علي، قامت نهضة في مصر. هذه النهضة بقى يعني ابتدت يعني تقيم حضارة في مصر، وأصبحت القاهرة في ذلك الوقت يعني أجمل من مدن أوروبا. يعني الاتجاه الآخر كان في الجزيرة العربية سابقا لمقام محمد علي، اللي هو اتجاه العودة إلى الجذور السنية وإلى أشدها تطرفا اللي هو المذهب الحنبلي. فقام محمد بن عبد الوهاب يجدد الدعوة إلى الحنبلية. الدولة السعودية الأولى أعادت عقيدة تقسيم العالم إلى معسكرين: معسكر الإيمان ومعسكر الحرب والكفر. ولأنه لم تكن يعني على حدود أوروبا، فقد يعني ركزت على إقامة مذابح لغير الوهابيين في الجزيرة العربية وفي الشام وفي العراق، إلى يعني أن قضى عليهم محمد علي سنة 1818، وأعيدت الدولة السعودية الثانية ثم سقطت، ثم أعاد عبد العزيز آل سعود الدولة السعودية الثالثة، ويعني تمتع برضا البريطانيين ثم الأمريكان بعد ظهور البترول. وفي عهد فيصل بقى وفي قطار البترول السريع انتشرت المراكز الوهابية والمساجد الوهابية في الغرب وفي أمريكا،
وأصبحت تنشر الوهابية وتحاول أن تؤثر في الأقليات المسلمة في الغرب وفي أمريكا. ومن هنا بقى يعني تمتع الوهابيون بمساعدة أمريكا وأوروبا، واستخدموا الوهابية في مقاومة الاتحاد السوفيتي في أفغانستان إلى آخره. بعد ذلك حدث بقى إن الوهابيين غير الحكوميين ابن لادن وغيره وجهوا هجومهم ضد أمريكا، وظهرت القاعدة، وبعدين ظهر بعد كده بقى إيه غيرها، وآخرهم داعش. وأصبح بقى الحال يعني يقتلون الأبرياء هنا وهناك. فأثار هذا المتعصبين البيض، وبدأت بقى يعني حركات مناوئة تستهدف المسلمين ومساجدهم، ومن ضمنها هذا السفاح الذي قتل رواد المسجدين في نيوزيلندا. هذه هي الخلفية التاريخية. نذكر بأن الخلفية التاريخية هي التي أدت إلى عودة هذا البلاغ، ولنا معه وقفة في الحلقة الخاصة القادمة. أهلا وسهلا بكم.